لكن فوق منبر للصلاة إن طرقت الباب رح تسمع جوابي. همس قلبي على صدري ودق دق، ركض على الباب يفتح له عذابي. يا عيني. أنا يا الياس تشوفك مفوق، كتبت لك خلودك ع حسابي. اوت تلبس لك عباية شعر أعرق، أنا بعطيك شقفي من ثيابي. ويا جمهوري على مازن ما تقلق، اللي زاروا البدر نزلوا عن ركابي. لك أنا من يوم من بيدي تعتق العنب ما كان سامع بالخوابي. حلو. أنا ما جيت قاتل خصم مرهق، أنا بلحظة تجلي يا شبابي. اللي بيصلي مثل ما صليت هلق بقلة إن تصليني بغياب. حلو. ولك وشوشني إلهي وصرت أعرق، وعطاني كلام تا اكتب كتابي. وقلت يا الياس بالشعر التعملق، انت ختيرت بآخر شبابك، أنا ختيرت من أول شبابي. حلو.